حكينا عن وضعكم هون المأساوي بالمنطقة، انتم وين منين جايين وين حاليا؟ نعم. انتم وين منين جايين وين حاليا؟ دير مالي، مهجرين، ما تم عنا شيء الله وكيلك، ما تم عنا شيء الله وكيلك. اغراضنا خليناها بدير معلي كلها بالكامل، شنطتين بالشوارع الله وكيلك يعني. بدنا شوادر، بدنا شوادر، ليك شوفت عينك قاعدين على الارض. بدنا حفوضات للاولاد، بدنا مصاري، بدنا ناكل، جوعانين ويفرج الله.